السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم في بلوغ جديد ووصفه جديده. الوصفه ديالنا ديال اليوم هي عباره على دجاج مقلي اللي تناكلوه في كيفسي في لي فاست فود بحال هكا، اللي تيجي مقلي وكروستيون. غادي نوريكم ننتقلوا للطريقه دابا وشوفوا معايا الطريقه. عندي هنايا 840 غرام ديال الدجاج غير الفخاد. انا خديت غير الفخاد. تقدروا في هذه الوصفه هذه تستعملوا يا اما غير هذا الفخذ هذا الجهه الثانيه او لا مكمول، وتقدروا في نفس الوقت تستعملوا الصدر ديال الدجاج يعني اللي متوفر. غادي ناخذوا الدجاج بحال هكا، داك الفخيدات ديال الدجاج غادي نحلوهم بحال هكا، نديروا فيهم فتيحات هكا، ما تحلوش بزاف بحال هكا. وتا هذا غنحلوه بحال هكا، يعني غير فتيحات صغار، اولا غير تدخلوا الموس بحال هكا، يعني تكوه بالموس هكا كيف ما بغيتو، المهم باش يدخل فيه شرموله. عندي هنايا حك ديال الياغورت، حك ديال دانون مسوس، اما تستعملوا دانون اولا اللبن اللي عندكم اللي متوفر. هنايا وزدت عليه معلقه ديال معلقه مع 10 راس المعلقه ديال الهريسه السودانيه، ها هي هذه. عندي هنايا معلقه ديال الثومه يابسه، عندي معلقه ديال سمحوا لي معلقه د الملحه صغيره، راس المعلقه ديال الابزار، بصله يابسه، معلقه ديال الفلفله حمراء، وهنايا عندي المعدنوس يابس. واللي بغى السودانيه اكثر من الراس ديال المعلقه يكثر، يعني على حسب. انا عندي دراري صغار ما تنكثرش السودانيه، ما تياكلوهاش غير باش ننسم. وهو هاد الدجاج هذا تيبغي الحرور، تيجي زوين، راكم عارفينو تيجي لذيذ ملي تيكون فيه الحرور. هنايا غادي ندير هاد العطريه كامله، غادي نخويها على هاد دانون مسوس. الا جاكم دانون كان خاتر خفوه بشويه ديال الحليب، يعني واحد المهم جهد انه يكون هكا، يكون خاتر مي في نفس الوقت ماشي قاصح باش يدخل لنا في الدجاج. غنخلطو بهكا مزيان حتى تتجانس داك العطريه كامله. ومن الاحسن هاد الدجاج الا بغيتوه يطلق لكم مزيان، يعني يشرب مزيان شرموله ويجي منسم بها، من الاحسن انكم تشرملوه في الليل وتستعملوه للغدا، اولا الا كنتو غتستعملوه للعشاء يعني تشرملوه في الصباح. هو مزيان كل ما جلس في شرموله كل ما تيجي لذيذ. انتبهوا غير من الملحه. وغنعطيكم حتى واحد لاستيس، الا ما كان عندكم لا دانون مسوس ولا اللبن، يعني تاخذوا غير الحليب، غتديروا عليه معلقه ديال الخل اولا الليمون وتخليوه. انا زدت هنايا راس ديال المعلقه د الملحه، جاني ناقص شويه الملحه. مي هو من الاحسن يكون دانون ولا اللبن، يعني داك الحموضه ديالهم هي اللي تتجيب داك الدجاج تدخل فيه وتجيب تيجي لذيذ وفي نفس الوقت هشيش. دابا غادي ندير هاد الدجاج هذا، نتوما كيف ما تشوفوا راه مغسول، ونحاولوا ندخلوا له هاد الشرميله مزيان. اللي عنده البصله يابسه غبره من الاحسن، انا ما كانش متوفر عندي بصله يابسه غبره، درت اليابسه عاديه مقطعه مي ماشي غبره. الغبره من الاحسن تدخل بحالها بحال الثومه، حتى الثومه خصها تكون يابسه وغبره، يعني لهذا النوع ديال التشرميل خاص تكون يابسه احسن غبره. وغنخليو هاد الدجاج ديالنا نغطيوه بالفيلم الومونطير وندخلوه للثلاجه ونخليوه تيشرب المده الكافيه. يعني والا كنتم مزروبين به قررتوا انكم ديروه في اخر لحظه مثلا، ده هو ضروري خصو يبقى حتى على الاقل 3 ساعات 4 ساعات في هاد الشرموله باش يشرب مزيان وتيجينا بصحه بنيه بحال اللي تناكلوه في المطاعم، يعني في لي فاست فود، في KFC، خصو يشرب مزيان.
والدجاج من الاحسن دائما تغسلوه بالماء بالملحه والليمون، وديروا له دائما الخل، ترقدوه شويه في الخل والملحه تيهششو ها هو دابا من بعد ما درت له كله تشرميله غنخليه في هاد لاصوص. ها هو دا مغطياه مزيان به. والياغورت تقدروا تستعملوا يعني كل ما زدتوا الكميه ديال الدجاج كل ما تزيدوا في الكميه ديال دانون السوس والعطريه. يعني انا عطيتكم القياس ديال هاد الفخيدات، وانتم تقدروا تزيدوا يعني الا زدتوا الفخاد ديال الدجاج او لا تقدروا تخلطوا ما بين فخاد وسدر، يعني على حسب كيفاش بغيتو. هما بصح السدر دغيا تيطيب على الفخاد، يعني الفخاد تياخذوا الوقت شويه في الطياب، السدر لا تيطيب دغيا ما تيتعطلش بزاف. لكم الاختيار. غنخليوه دابا في الثلاجه، انا غادي نخليه يبات في الثلاجه وغادي نستعملوه حتى لغد ليه تيكون شرب مزيان، ونتلاقاو باش نكملوا تتمه الوصفه. ها هو دابا معايا الدجاج من بعد ما شرب شرموله كنت دايره في الثلاجه. وعندي هنايا كاس وربع ديال الفرينه، عندي هنايا كاس لارب مايزينا سمحوا لي، وعندي هنايا العطريه، عندي راس معلقه صغيره ديال السكر، عندي ثومه يابسه، عندي السودانيه والفلفله حمراء. السودانيه عندي غير راس المعلقه، وتقدروا تكثروا، تقدروا ديروا حتى المعلقه اللي تيبغي الحرور، ومعلقه صغيره ديال الفلفله حمراء، معلقه صغيره ديال الملحه، وراس المعلقه ديال الابزار. غندير هادشي، غادي نخلط هادشي هذا كله، ندير بعدا هاد مايزينا، غنزيد عليها هاد ولا عنده البصله يابسه غبره يزيدها حتى هي تتجي مزيانه في هاد الطحين، تزيد تعطيه مذاق زوين هكا باش نزيدو نسمو داك الدجاج ديالنا، نخلطوه مزيان بحال هكا. وعندي هنايا الماء، غادي تستغربوا لانني مستعمله الماء على حقاش جربت الماء تيعطي نفس الطريقه ديال البيض، يعني حيت ما عندناش الدجاج ماشي شي حاجه اللي عندنا يعني معمره غيخرج منها العماره ولا شي حاجه، صافي نقدروا نستعملوا غير الماء، ما نحتاجوش البيض. ونكونوا في هذا الوقت هذا اللي حنا غنبداو نصوبوا يكون عندنا الزيت سخون، يعني خصنا نصوبوا ونديروا نيشان في الزيت باش داك الطحين اللي تنديرو ما تيفزقناش. غادي نبدا بسم الله. هكا حاولوا تبركوا تدخلوا الطحين مزيان في هذا الفخذ ديال الدجاج. حنا بغينا الطحين يدخل فيه مزيان باش تجي فيه داك الطريقه ديالهم اللي تيستعملوه هما. سمحوا لي الطحين وصلتو حتى وغادي نديرو هنا في الماء هكا، غنخرجو وغنولي عاود نديرو في الطحين. حاولوا انكم تدخلوا فيه مزيان.
وغندير طرف واحد اخر هكا وحدكم. انا كنت نوريكم تعمروه مزيان بالطحين، يعني تبركوا عليه مزيان بيديكم من هنا ومن هنا. الطحين تيطير في كل بلاصه. نتوما تشوفوا منين تتبركوا تيخرج منه، كاين شي بلاصه تيخرج منهم داك لاصوص، تحاولوا تبركوا. غنديرو في الماء هكا، غادي نعاود نجيبو وندير له الطحين باش تعطيه داك الطبقه اللي تتجي مقرمشه كروستيون هكاك بحال هكا. غنبقى مستمره بنفس الطريقه حتى نكملهم. وكي قلت لكم في نفس الوقت يكون عندنا الزيت تيسخن، يسخن مزيان، يعني تيحتاج الا كان الطرف متوسط ما كبيرش بزاف ديال الدجاج غيحتاج من 10 ل 15 دقيقه. وانتم راكم تتشوفوا يعني منين يكمل داك 15 دقيقه ونحاولوا نحلوا واحد. الا لقيناه مازال شويه الداخل ديالو خضر غنزيدوا له البطامات، داك الساعه تنقصوا لها شويه يعني ما تخليوهاش مجهده بزاف. راكم عينكم ميزانكم في القلي يعني. هانتوما يعني غطيتو مزيان، هما باش بيهم مغطيين مزيان يعني شفتهم داك الماء. وغنتابع نكمل الكميه ديالي ونجي معكم. وهانتوما تشوفوا دابا الزيت، ها هي اللي درت فيها تجربه، هي سخونه مزيان. غندير طريفات ديال الدجاج ديالي، ما تكثروش بزاف يعني ديروا المقله ما تعمروهاش بزاف بالدجاج باش ما تبرد لكمش الزيت. وفي نفس الوقت المقله تكون غارقه شويه على حساب الزيت باش يتغطى الدجاج. هانتوما كيف ما كتشوفوا غنخليوه دابا يتقلع لحقاش غياخد له وقت. وكيف قلت لكم ما تنساوش ان تراقبوا الدجاج، يعني ديروا هو غادي يشدكم من 10 ل 15 دقيقه الا كان صغير. اما الا كان كبير يعني انا حيت عندي طريفات ديال الدجاج كبار غادي يشد لي اكثر من ديال الوقت. الصدر ديال الدجاج غياخد قل من 10 دقائق في القلي. الا كان الصدر يعني رقيق ماشي ما كبيرش بزاف غياخد قل من 10 دقائق في القلي. حتى من نقول لكم من داك 8 دقائق ل 10 دقائق هكاك ماشي اكثر. وفي نفس الوقت تراقبوا يعني العافيه ما تكونش مزيده بزاف باش ما يتحرقوش، تكون معتدله يعني العافيه تكون نورمال، ما تكونش مزيده بزاف ما تكونش قليله عاوتاني يعني متوسطه. ونخليهم دابا يتقلاو ونكمل الكميه ديالي. وهو هذا من بعد ما كملنا القلي ديال الدجاج. هادو الفخيدات اللي من هنايا داو لي 15 دقيقه حيت ما صغرين على هادو، وهادو خداو لي 18 دقيقه ديال القلي، يعني على حسب الكبر ديال الدجاج. نتوما ملي تحسوا بهم داو تيتحمروا وصافي هذا حتى تحلوا حيده، تاخذوا حيده تحلوها من الداخل، تتشوفوا الطياب ديالها واش جايكم مزيان اولا تزيدوها شويه. تزيدوا يعني القلي دائما تيبقى على حسب الحجم ديال هذا. وإلا شفتوه تحمر يعني القشره من على برا تحمرت مزيان هي هذاك اللون ديالها وهو من الداخل مازال الدجاج مازال ما طايبش، غادي تسخنوا الفران مزيان. يعني هاد القضيه خصكم ديروها قبل ما تزولوهم بالزيت، غتسخنوا الفران مزيان يكون مجهد وغادي ديروا غتحشيوهم في الفران، ديروهم في لاطه وتحشيوهم في الفران وتخليوهم يزيدوا يكملوا الطياب واحد شويه. يعني هذه في حاله انهم الا كان الدجاج عندكم طريفات كبار وما تقلاوش مزيان من الداخل ويعني وتحمروا من برا
والداخل باقي عندهم خضر شويه. يعني الطريقه سهله، تحشيهم في الفران تيكملوا الطياب وصافي. ماشي زعما تي مشكل، راه شحال مره تتوقع. الطرف ديال الدجاج تيكونوا كبار شويه ما تيطيبوش مزيان من الداخل. انايا اختاريت انني نقدمهم بهالطريقه هكا. درت هنايا رافقتهم هنايا بشليضه ديال البصله ومطيشه وفليفله، وهنايا قليت معاهم بوتيتوس لي صوص على حساب لي صوص شنو تتفضلوا. وغادي نقدم هكا مثلا ندير طريف ديال بحال هكا. وها هو دا الوجبه ديالنا والبلا ديال يعني كل واحد ديروا له البلا ديالو. والوجبه ديالنا واجده، ترافق مع شلاضات، ترافق مع روز. يعني هاد الدجاج هذا تيترافق مع اي حاجه، شلاضه، الروز، غير الفريت بوحديتو، ترافقوا مع نتوما على حسب الاختيار ديالكم. المهم الطريقه ديالو هي هذه، جربوه. نتمنى انكم تجربوه وتخليوا لي في لي كومونتير كيفاش جاكم، واش عجبكم او لا. ونتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله.